آلاف الوظائف المؤقتة بتشتغل تحديدا في الليلة دي. بعض الناس بتلجأ لحلول عملية جدا زي استخدام حفاظات. ايوه زي ما سمعت كده اهو، لان لو خرجت من الميدان خلاص مش هتعرف ترجع تاني. تعرف ان نيويورك بتبدا التحضير لراس السنه قبلها ب6 ل9 شهور، وبيكون في مئات من التصاريح الامنيه والتنظيميه، وبيتم مشاركه الالاف من افراد امن وتنظيم وفنيين لتنظيم الحدث. في الليله دي المدينه بتستقبل مئات الالاف من الزوار غير السكان، وبيكون عدد الموجودين في محيط الاحتفالات بيتجاوز ال1,000,000 شخص. اما المترو ووسائل النقل بتشتغل بخطط خاصه وبديله لتخفيف الزحمه. تكلفة عروض الإضاءة والألعاب النارية بتتراوح ما بين 6 إلى 8 ملايين دولار. جزء كبير من الميزانية دي بيروح للسلامة وحماية الجمهور. الميزانية بتشمل التصميم والسلامة والتصاريح الأمنية وفرق الطوارئ. مئات الفنيين بيشتغلوا في توقيت دقيق بالثانية. لك أن تتخيل إن ثواني النور المعدودة دي بيكون وراها احترافية ومجهود سنين. راس السنة من أعلى 3 مواسم سياحية في نيويورك. متوسط إنفاق السائح بالدولار يتراوح ما بين 600 ل 300 دولار في الليلة. المطارات بتاعت المدينة بتسجل معدلات وصول قياسية. الشوارع بتكون مزدحمة لدرجة إن بعض المناطق تغلق جزئيا لتنظيم الحركة، والبعض الآخر بيقفل من بعد العصر. من كثرة الزحمة واختلاف الألوان والجنسيات حس إن العالم كله متجمع معاك في مدينة واحدة. إشغال الفنادق بيوصل ل 90 ل 100%، أما أسعار الغرف بترتفع من ضعف ل3 أضعاف. المطاعم بقى بتعمل حجوزات قبلها بأسابيع. آلاف الوظائف المؤقتة بتشتغل تحديدا في الليلة دي. الاحتفال ده بيشغل المدينة كلها. هنا بقى الاختلاف الحقيقي. بروكلين مش بس منظر احلى، بروكلين اهدى واذكى. وهقول لك على معلومه محدش بيقولها لك خالص ولا حد بيجيب سيرتها. في بروكلين بريدج بارك الرؤيه بانوراميه للسما زي ما انت شايف كده ورايا. هواء مفتوح، حركه اسهل، وزحمه رغم اللي انت شايفها ورايا دي بس اقل بكتير من تايم سكوير. عكس تايم سكوير خالص اللي الناس بتقف فيه من 10 ل 12 ساعه في برد ممكن يوصل ل7 و8 واحيانا 15 تحت الصفر. ومن لحظة ما تدخل تايم سكوير مفيش خروج ولا دخول. عشان كده بقى بعض الناس بتلجأ لحلول وعملية جدا زي استخدام حفاظات. ايوه زي ما سمعت كده اهو، لان لو خرجت من الميدان خلاص مش هتعرف ترجع تاني. وكده بسبب عشان تشوف الورق اللي بيطير اللي مليان امنيات مكتوبة من الناس في كل العالم، وتشوف الكرة وهي تقع. وانت دلوقتي شايف الاف الناس في تايم سكوير، اعرف ان كل واحد فيهم دافع ثمن التجربة دي مسبقا، وقت وبرد وصبر. وانا قبل كده عامل حلقة كاملة عن تايم سكوير وبروكلين بريدج بارك بالتفصيل، تقدر ترجع ليهم وتشوف الفرق بعينك. يعني مش لازم تكون في قلب الزحمة عشان تحس بالبهجة. الليلة دي لوحدها بتحرك سياحة، شغل، وأحلام لسنة جديدة. ملايين اتصرفت، لكن اللي تجمع أكتر بكتير جدا. بهجة بتجمع ناس من كل الدنيا، نور في السماء وزحمة مالية الشوارع. في اللحظة دي نيويورك بتنسى الزحمة شوية وتفتكر إنها مدينة بتجمع ناس من كل الدنيا. إذا المعادلة هنا الاحتفال بيساوي اقتصاد، صورة عالمية، والبهجة الجماعية دي كلها.